السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله دابا غادي نخدمو الجزء الثاني من لو طابلو دو retraitement et de reclassement ديال لو بيلون فينانسيي. دونك هذا لا فيديو الثاني، خاصك تشوف الفيديو الاول باش تفهم الفيديو الثاني، حيت شرحنا فيه شي حوايج اللي ديجا شرحناهم في الجزء الاول في الفيديو الاول. فوالا دونك دابا من بعد غادي ندوزو ان effet escomptable. Un effet obstacle, un effet escomptable, c'est-à-dire un effet à recevoir. يعني هاد l'effet هذا كيعطيك واحد لا ليميت، كيعطيك واحد لو بلافون. دونك ما خاصش هذاك لو مونطون يكون فوق البلافون ديال واحد ليفي. بطريقه اخرى، دونك من كيجي انا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير ولا في البيلون وكيقول لي مثلا كيقول لي راه عطاوني 6000 درهم ديال اش ديال ليفي اسكونطابل، ولكن البلافون عطيني 4000 درهم. من غنبغي نجي ندير الغوتريتمون راه غادي ناخد غير البلافون، ما غاديش ناخد 6000 درهم. البلافون هو 4000 درهم، عفوا 4000 درهم، حيت 6000 درهم جات كبر من 4000 درهم. دونك اش غادي ندير؟ غادي نقص من لي كريونس، حيت ليفي اسكونطابل راه غادي نقصو من الكريونس وغنزيدو غادي نزيدو عفوا في التريزورور اكتيف، فاهمين؟ ولكن في حالة مثلا عطاوني في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، يعني في هذوك اللي كيكونوا تحت الجدول ولا تحت الطابلو ديال البيلون، ولا كيكون في البيلون عطاوني 3000 درهم والبلافون نيت هو 4000 درهم. اش غادي ناخد دابا؟ غادي نقص 3000 درهم. علاش؟ حيت ما فاتش ليا لو بلافون، فاهمين؟ دونك غادي نقصها من لي كريونس 3000 وغادي نزيدها في التريزوروري اكتيف، فاهمين؟ غادي نقص دابا، غادي نقص 3000. في الاول خاصني نقص 4000، هادي عطاتكم انا دوكا، نقص 4000 نزيدنا 4000، نقص 3000 نزيدنا 3000. دونك لو بلافون هو 4000. انا غير خديت اكزومبل ديال 4000، فاهمين؟ فوالا دونك غادي ندوزو للمثال الثاني. غندير غوتريتمون اخر ديال اش ديال لي كريونس à plus d'un an، يعني supérieur 12 mois. فوالا هاد لي كريونس يعني راه باينين واحد لي غوتريتمون ديما كيتعاودوا. دونك انا من الواجب عليا انني نخدم لو ماكسيموم دي زيكزارسيس باش نكتسب بزاف ديال لي غوتريتمون، حيت نقدر انا ما نديرش كاع لي غوتريتمون كاملين، ولكن انت اللي بقيتي كتخدم في التمارين غتكتسب بزاف ديال لي غوتريتمون. فوالا مثلا لي كريونس، فين كاينين لي كريونس؟ هنايا قالوا لي راه ولاو بلي دان نون، يعني غادي نجي نقص من لي كريونس ونزيد في لاكتيف ايموبيليزي، فاهمين؟ حيت الكريونس، حيت الا شفتي الفيديو الاول راه لي كريونس ولي ستوك غير موان دان نون، ولكن لي كريونس دوفوني سيبيريور 12 موا، يعني كيدوزو لاكتيف ايموبيليزي اللي هو سيبيريور 12 موا. غادي ندوزو من لي كريونس غندوزو لي ديت دو فينانسمون. تا هما سيبيريور 12 موا. هاد لي ديت دو فينانسمون باش ولاو 12 موا فين كانوا؟ راه كانوا في الديت كور تيرم. دونك غنحيدهم من لي ديت كور تيرم ونزيدهم في الديت لون تيرم، فاهمين؟
عندنا نفس الشيء dette de financement devenu moins non يعني inférieur 12 mois. تقدر تلقى supérieur 12 mois تقدر بلي دان نون. بنفس الشيء dette de financement inférieur 12 mois تقدر تلقى moins دان نون. فوالا دونك هادو فين كانوا حيت ولاو دوفوني موان 12 موا يعني كانوا في الدات لون تيرم كنقص من الدات لون تيرم وكنزيدو في الكور تيرم. فوالا دونك غادي هاد المثال هذا ما كيطرقوش ليه بزاف ديال الاساتذه ولكن كيكون في لي زيكزامان بزاف. لو كريدي باي هاد لو كريدي باي يعني واحد لو كونطرا ديال لوكاسيون يعني كونطرا ديال لوكاسيون ديال واحد الماتيريال كما كنشوفوا حنا الماتيريال ولا ماشين ولا ماتيريال انفورماتيك ولا شي حاجه كنكريها يعني كتكون هي اصلا في لاكتيف ايموبيليزي. ولكن باش ناخذ حنا المثال يعني اول حاجه خاصني نعرف الفالور دوريجين ديالها خاصني نعرف الكيمين دامورتيسمون ديالها ونعرف الفي ان ا ديالها يعني فالور نت دامورتيسمون. يعني خاصني نعرف هادو بثلاثه باش نخرج الفينا. دونك الا خرجت الكيميل هو لونسومبل دي دوطاسيون يعني مثلا شريته في 2007 حتى ل 2009 هي فين كتخدم في 2009 بحال حنا خدامين في 2009 خاصنا نحسب لي الكيميل دامورتيسمون ديال 2007 و 2008 و 2009 كاملين باش يوليو عندي واحد لو مونطون باش نشد الفالور دوريجين موان الكيميل دامورتيسمون باش يعطينا الفينا. حيت في هاد لو كريدي باي كنخدمو بلا فينا. دونك الفينا فين كنديروها يعني كنزيدوها في الديت ا لون تيرم غنتعقل هذا لوكاسيون une location d'un matériel ولا une location d'une machine على حسب. دونك كنزيد في الديت ا لون تيرم وكنزيد في لاكتيف ايموبيليزي هذاك لو مونطون اللي غيخرج ليا في لافينا من نحسب لافينا يعني خاصنا نزيد في لاكتيف ايموبيليزي ونزيدو في الديت ا لون تيرم. دونك غادي نزيدو حتى هاد المثال كيتعاود بزاف ديال لي ديفيدوند حيت هما كيكونوا في الكور تيرم كنحيدهم من لي كابيتو بروبر حيت هما بالبينيفيس من الريزلتا وكنزيدهم في الديت ديال كور تيرم. وراه كاينين بزاف ديال الامثله ما غاديش نديرهم علاش حيت بزاف. دونك غادي ما ناخذوش حنا بزاف كاملين يكفي انكم تخدموا نتوما التمارين بزاف باش تستافدوا. المهم انا غادي نوريكم برينسيپ. عندنا هنايا بروفيزيون مثال اخر ناخذو بروفيزيون pour risque et charge sans objet. هاد provision pour risque et charge sans objet هنا فين كنحسبوا 30% يعني 30% ديال لامبو 30% ديال لامبو 30% حيت هي كور تيرم تتخلص لامبو في 3 موا يعني كنزيدو 30% هنايا من لو مونطون اللي كيعطيونا 30% وفي الديت ا لون تيرم كنقصو 100% وكنزيدو 70% في كابيتو. هادي قاعده فاهمين قاعده عطيها لنا الدوله يعني 30% ديال لياس كنزيدوه في الديت كور تيرم كنقص 100% داك المونطون كامل من الديت ا لون تيرم وكنزيد بليس 70% في الكابيتو بروبر. فوالا دونك من بعد كنمشي كنحسب لي ريزلطا ديالاش شنو هو الهدف الا حسبنا هاد الطوطال ديال اي كلاس اكتيف ايموبيليزي ستوك كريونس ديال لاكتيف سيركيلون تريزو كاملين هادو اشنو هو الهدف اللي حسبنا هاد لي كلاس هو باش غادي ندير التريتمون ديال البيلون فينانسيي. المهم غادي نحاول نرسم لكم لو بيلون فينانسيي. بعدا اول حاجه الاساتذه بزاف ما كيديروش هاد الطوطو يعني الطوطال اش كندير كيفاش كنحسب الطوطال كنشد راه في الفيديو الاول اللي تفرجوا كنشد هذاك الطوطال الاول طوطال نت ما كنشدش الطوطال غير الطوطال نت
كنشد بحال لاكتيف ايموبيليزي، عندي واحد المونطون هنايا كنزيد عليه لي كريونس، كنزيد عليه الكريدي بال وكنحط هنايا. الا كانت شي حاجه فيها موان ولا شي حاجه كنحسبها حتى هي. فوالا دونك غادي مثلا هادي 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا هادو هما لي توتال بيان لي توتال كاملين، توتال ديال لاكتيف ايموبيليزي كاع ديال اي كلاس، فاهمين؟ دونك دابا غادي نشوفو لو بيلون فينانسيي. لو بيلون فينانسيي هو ساهل. فوالا لو بيلون فينانسيي كنديرو لاكتيف كنديرو باسيف. فوالا لاكتيف باسيف. كنجي هنايا كندير كابيتو بروبر، كندير ديت ا لون تيرم، كندير هنايا ديت كور تيرم اللي هي الباسيف سيركيلون. بالنسبه دابا كاينين، المهم من بعد غادي نشرح لكم هاد واحد النقطه هنايا باش ما نزربش عليكم. اكتيف ايموبيليزي هنايا كاينين لي ستوك، لي كريونس، كاين تي ا تي بي تريزوروري باسيف، تريزوروري اكتيف. فوالا هنا كاينين مونطون توتال. فوالا دونك هنايا اش غادي يخول لي هاد البيلون فينونسي؟ غيعطيني غنحسب لو فون دو رولمون، يعني لو فون دو رولمون، وغادي يخول لي نحسب لو بي اف ار يعني بوزوان اون فون دو رولمون، besoin en fond de roulement. ويحسب يخليني نحسب التريزوروري نت تي ان، يعني تريزوروري نت. فوالا دونك هاد لو فون دو رولمون ما هو الا الكابيتو بروبر، يعني الكابيتو بروبر بليس ديت ا لون تيرم موان لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي فوالا ها الكابيتو بروبر هاد ديت ا لون تيرم. الا جينا الا كاين واحد بعض الاساتذه كيقولك اف بي. اشنو هي اف بي؟ هي فينونسمون بيرمانون، يعني كيحسب هو الفينونسمون بيرمانون بوحدو، كيجمع ديت لون تيرم مع الكابيتو بروبر وكيحط فينونسمون بيرمانون وكيعطيوني اف ار يعني فون دو رولمون. غنجي بوزوان اون فون دو رولمون اللي هو فيه ديت كور تيرم مع السيكل دانفستيسمون اللي هو لاكتيف سيركيلون. كنديرو ستوك بليس كريونس موان ديت كور تيرم كتعطيني بي اف ار. فوالا دونك هاد ستوك بليس كريونس راه هو لاكتيف سيركيلون اسي موان ديت كور تيرم تعطينا بوزوان اون فون دو رولمون. وعندنا تريزوروري هي الفون دو رولمون ناقص بي اف ار. الا بغيت نتاكد منها ندير تريزوروري اكتيف موان تريزوروري باسيف باش نعرف هداكشي واش عندي صحيح ولا لا. دونك كنتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم. دابا انا وريتكم كيفاش علاش لو بيلون فينونسيي في الاخر، كيفاش ما غنشد لي ريزلطا كيفاش غندير ليهم. دابا ان شاء الله غادي يبقى يخاصكم لي كومونتير، غادي نوري لكم فيديو خاص ان شاء الله كيفاش نديروا لي كومونتير ديال فون دو رولمون والبوزوان اون فون دو رولمون والتريزورورينات. علاش؟ حيت حنايا بغينا لاناليز، انا ما بغيناش الحساب راه نجيبو واحد من الهانوج يحسب. دونك خاصنا حنا ان اناليز، فهمتوني؟ خاصنا ان اناليز ديال لي ريزلطا اللي غيخرجوا لينا. كنتمنى وكنعاودها كنتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم وتابوناو ان شاء الله باش يوصلكم اي جديد. واللي محتاج شي حاجه شي درس ما فهموش ولا شي حاجه يكتبوا لي في الكومونتير ان شاء الله وغادي نصاوبو. الله يعاونكم.